يا صباح الورد على عيونكم الحلوين، اتمنى تكونوا بخير وانتوا بتشوفوا الفيديو بتاعي النهارده. وحشتوني جدا جدا جدا، بقالي فتره طويله ما بنزلش فيديوهات طبخ، ودي كانت حاجه مزعلاني قوي قوي من جوايا، مع ان عندي فيديوهات جاهزه بس تسجيل الصوت وتحميلها. بس انا كنت في فتره كده عصيبه مريت بيها، يعني ربنا ما لا يوريكم. نزلت مصر اجازه، وكانت اجازه جميله جدا، مش عايزه اقول لكم. الحمد لله، قدر الله ما شاء فعل. بس انا الناس في مصر اتغيرت، كل حاجه في مصر اتغيرت. هبقى اقول لكم كده في فيديو كده لوحده ايه اللي جرالي في مصر وايه اللي حصل وايه التغيرات اللي انا لقيتها على الناس. بس احنا دلوقتي خلينا بقى في فيديوهنا الفيديو بتاعنا، ويلا ندخل نشوف احنا هنعمل ايه. بس في البدايه ما تنسيش الاشتراك في القناه واللايك الحلو بتاعك والكومنت الحلو اللي هيدعمني عشان اكمل معاكم باذن الله. احنا النهارده بقى ان شاء الله هنعمل محشي، بس هنحشيه لحمه مفرومه. المحشي دوت هيبقى في طاجن كده او في صينيه على حسب ما تحبي، بس ده هيبقى حلو جدا جدا في العزومات، هيبقى حاجه كده شياكه على سفرتك. يلا ندخل بقى ونشوف احنا عملنا ايه. احنا في الاول عندنا شويه خلطه محشي كده صغننين، انا ببقى مجهزاها دايما في الفريزر. مجهزه خلطه المحشي بتاعي في الفريزر دايما. وطبعا اللحمه المفرومه. بصي، يعني لما بتحطي خلطة المحشي في الفريزر بتسهل عليكي كتير قوي قوي قوي. في اي وقت بتطلعي تعملي محشي، فدايما لما تيجي اعملي كمية كبيرة وشيليها في اكياس كده في الفريزر، هتسهل عليكي. طبعا انا ما قطعتش بصل خالص، لان خلطة المحشي اوريدي فيها بصل وفيها كل حاجة. انا لو ما كنتش مجهزة خلطة المحشي كنت هبقى مقطعة بصل للحمة المفرومة، بس انا ما قطعتش عشان خلطة المحشي فيها البصل وفيها كل حاجة. انا دلوقتي هستنى لحد ما السمنه، حطيت معلقه سمنه ومعلقه زيت في طاسه، اول ما يسيحوا زي ما انتم شايفين كده خلاص ابدا انزل بقى باللحمه بتاعتي. تمام كده، اللحمه بتاعتك يعني على حسب الكميه، يعني لو انت عامله كميه كبيره تحطي كيلو، لو كميه صغيره نص كيلو، وعلى حسب الكميه اللي انت حطاها هتحطي. هننزل اللحمه، طبعا اللحمه تبقى ماسكه شويه كده في نفسها. احنا هنبدا نحاول نفتحها كده ونقطعها كده بالمعلقه، مش عارفه اقولها، نفتحها من بعضها، نفكها من بعضها، هي نفكها دي. تمام كده، ونقلبها لحد ما يبدا لونها يغير. شايفين اول ما لونها بدا يغير كده معايا ولقيتها بقت فكه من بعضها، هبدا اوطي النار عليها عشان تنزل الميه بتاعتها. انا عايزه اقول لكم حاجه، انا عايزه بس تقولوا لي في الكومنتات، هي الناس اتغيرت في مصر ولا انا اللي اتغيرت ولا انا اللي غلط ولا هم اللي صح؟ لان انا فعلا السنه دي لما نزلت لقيت حاجات كتير مختلفه. الناس اتغيرت. كل حاجه في مصر بقت صعبه، يعني الناس نفسها بقت صعبه، العيشه بقت صعبه، الماديات بقت صعبه، الاجتماعيات بقت صعبه، كل حاجه بقت صعبه في مصر. المهم دلوقتي انا وطيت عليها على اللحمه، دلوقتي على اللحمه مش على مصر، رديت على اللحمه ونزلت الميه بتاعتها زي ما انتم شايفين كده. في المرحله دي بقى هبدا اعلي عليها عشان تشرب ميتها خالص، ولازم الميه بتاعتي دي تختفي نهائي. واما نرجع لكم بقى تاني بعد ما الميه بتاعتها نشفت واختفت ومبقتش ظاهره كده، الميه اتشربت، لحمة شربت ميتها بالهنا والشفا خلاص. هبدأ بقى انزل بمعلقتين صلصة. لو انتي عاملة الخلطة والطماطم بتاعتك حمرا وتمام مش مشكلة مع موضوع الصلصة، انما لو انتي عندك كيش خلطة يعني فيها طماطم حمرا قوي، يبقى معلقتين صلصة احسن يعني. وفي كلتا الحالات معلقتين صلصة مش هيخسروا لما نحطهم. هوزع بقى الصلصة على اللحمة خالص، على قد ما تقدري كده، ايه يعني خليها تنتشر كده، خلي اللحمة تشرب الصلصة كلها كده. اللحمة شربت الصلصة مننا خلاص. هبدأ انزل اللي هي الخلطة بتاعت المحشي اللي كانت عندي، وهبدأ اقلب برضو خلطة المحشي كده. وطبعا كل ده وانا معلية النار، هي الخلطة متسبكة واللحمة مستوية كله تمام يعني. انا هعلي عليها النار، وبرضو انا مجهزة بهاراتي على جنب. بهاراتي دي هي ايه؟ نعناع مفروم، بسبع بهارات، قرفة، حبهان مطحون، شوية جنزبيل كده صغيرين، فلفل اسود، ملح. انا هكتب لكم البهارات كلها في صندوق الوصف عشان لو كنت نسيت حاجة، بس ان شاء الله انا ما نسيتش حاجة. نحطهم كلهم بقى، ننزلهم كده كلهم ونقلبهم برضو علشان البهارات تتشرب مع الخلطة. انا لما بحط الخلطة المحشي في الفريزر ببقى حاطه عليها برضو بهارات وكل حاجه وخضره وكل حاجه، بس لما برجع اطلعها تاني
بزود نص معلقة من كل نوع بهارات كنت حاطاه، يعني نص معلقة فلفل، نص معلقة ملح، او الملح ده حسب بقى ما انتي بتحبيه ظبطيه. نص معلقة قرفة، نص معلقة حبهان، 7 بهارات كده. ليه بقى؟ لان هي بتدي ريحة وطعم كده وبتنتشر في البيت، بتبقى فظيعة. ف يعني يبقى كده احسن لما تزودي عليها. دلوقتي خلاص انا خلصت بقى اللحمة بتاعتي وقفلت عليها خلاص، بوتاجاز كده خلصت. هبدأ اجيب الرز بتاعي، كنت حاطة حوالي كوباية ونص رز. هنزل بقى بالرز بتاعي كله بكل الكمية. تمام. تسيبوش رزاية، ما تسيبوش رزاية. قلبوا الرز كويس جدا بقى في الخلطة لحد ما كله يتشرب كده ولون الرز يبقى احمر كده مع الخلطة. انا بحب المحشي وهو لونه محمر قوي كده. انا قلبت الخلطة كلها. هنيجي بقى للمحشي بتاعنا. اول حاجة هنحشي الكوسية الحلوة الجميلة دي. بصوا بقى، انا بجيب طاجن او صينية زي ما يكون اللي عندك، وتحطي فيه حلقات طماطم او حلقات بصل. تمام. قطعيهم كده ورصيهم جوه الطاجن، وابدأي بقى احشي الكوسة بتاعتي. الحمد لله كده حشينا الكوسية الجميلة ديت وهنحطها في الصينية. ونرجع نيجي بقى نحشي بتنجانية زي ما حشينا الكوسية. وانتي بقى بتحشي كده وانتي بتعملي اكلك دايما، اقعدي قولي ما شاء الله، اللهم صل على النبي، عشان ربنا يبارك لك في اكلتك كده وفي حاجتك، تطلع طعمها حلو ان شاء الله. اي حاجة فيها ذكر ربنا بتبقى جميلة، ربنا بيبارك فيها، حتى بيبارك في الكمية حتى لو بسيطة. دي حلقات الطماطم والبصل بوريها لكم. نحشي بقى كمان فلفلاية. الفلفل ده بقى بيقلب ريحة المحشي خالص، لازم تحط كده قرنين 3 فلفل، لازم على وش الحلة كده. على فكرة انتوا ممكن تعملوا الأكلة دي في قلب حلة، مش لازم صينية يعني، ممكن تتعمل في حلة برضو عادي. يعني انا عملت الكمية الباقية في حلة. طبعا هنا بتنجانية بيضة يعني ملهاش نفس تتحشي، يعني هنحشي اسود بس، حشينا كمان واحدة بيضة. ربنا يجعل حياتنا كلها بيضة يا رب. تمام كده. زي ما قلت لكم ممكن نحشيها في حلة او نحشيها في صينية، مفيش اي مشكلة، بس انا بحب يعني انا بحب طعم المحشي جدا جدا في الحلة، يعني ده الحاجة اللي احنا متعودين عليها. بس في صينية في ميزة واحدة بس، الناس اللي المحشي بيعجن منها في الصينية عمره ما يعجن منك، هيطلع مظبوط جدا. انا كده خلصت الحبة دولت وهكمل الباقي بقى وارجع لكم. كده انا خلصت بقى الطاجن بتاعي. تمام. هنا كان عندي شوربة حطيت عليها معلقة صلصة وشوية بهارات من اللي كانوا على المحشي، بقى لونها احمر كده زي ما انتم شايفين، تخلي المحشي لونه احمر وجميل. نبدأ ننزل الشوربة بتاعتنا. وطبعا احنا مش حاطين كتير، مش زي الحلة، خلي بالكم يعني احنا حاطين حاجة بسيطة قوي، مش زي ما بنحط جوه الحلة. الحلة احنا بنخلي المحشي يا دوبك كده متغطي بالشوربة، لا دي ما بنغطيهاش، زي ما انتم شايفين شوية صغيرين والمحشي باين واضح قدامنا. نكون مجهزين الفويل بتاعنا ونبدأ نغطي الصينية بتاعتنا، وهندخلها الفرن. هندخلها الفرن لمدة من ساعة لساعة ونص على حسب فرنك. تمام كده. في الأول هتخلي النار هادية، يعني على درجة حرارة 150 مثلا. ربع ساعة كده يبدأ المحشي ينزل ميته ويظبط نفسه، تروحي جاية معلية النار عليها أعلى حاجة عندك في الفرن علشان يتشرب، وتسيبيه ساعة ونص. نرجع بقى بعد ما طلعناه من الفرن. عايزة اقول لكم الفويل كان سخن نار. نار اهو، شايفين الدخان. طبعا ده كده سوري اسفة عفوا يعني، ده كده المحشي طلع من غير ما احطه تحت الشواية، هو لونه محمر وجميل، ممكن تاكليه كده بالهنا والشفا. واللي بيحب يحطه تحت الشواية كده ويديله لسعة، يلا ندخله تحت الشواية مع بعض ونشوف هيبقى لونه عامل ازاي. بصوا انا كده دخلته تحت الشواية وده اللون النهائي بتاعه. وطبعا هو تحت الشواية بيبقى طعمه اطعم. يلا بقى نفتح المحشي ونشوف يا ترى هيطلع رز مستوي ولا معجن ولا مظبوط ولا ايه اللي هيحصل. طلعنا البتنجانية بتاعتنا والفلفلاية وكمان كوساية. وطبعا البتنجانية البيضة دي مش هنزعلها، هي بقت سودة خلاص، بقت بيج. هنطلعها هي كمان. ويلا بقى نفتح مع بعض المحشي ونشوفه عامل ازاي. عايزه اقول لكم ان هو روعه من جوه، تحفه، وطعمها كان حلو جدا. ولو عملتي الصينيه دي
او الطاجن ده في وسط عزومة كده، وانتي كده كده بتعملي مثلا فيها محشي، روحي مدخلة طاجن في الفرن، تبقى شكلها وطعمها تحفة تحفة، وشكل السفرة هيبقى حلو قوي. بصوا يا جماعة، المحشي اهو احنا بنفتحه مع بعض. عايزة اقول لكم ان طعمه حلو، الرز مفلفل، مش مش معجن، ومستوي مستوي وحلو جدا. هيعجبكم قوي بجد والله، جربوه مش هتندموا. وادعولي بقى، ادعولي اعدي الفترة اللي انا فيها دي على خير، وارجع تاني زي الاول. ادعولي بجد لان انا محتاجة دعوتكم كلها. وما تنسونيش طبعا من دعائكم، وما تنسوش الاشتراك واللايك والكومنت الحلو بتاعكم اللي هيدعمني عشان اكمل معاكم باذن الله. واقول لكم سلام، هتوحشوني وبتوحشوني على طول.